بس بقى الحاجه الحلوه اللي بقول لك عليها ان احنا لحد دلوقتي في رمضان، حتى وانا برضو مسافر بره بقضي رمضان بره مصر يعني، بنتجمع بصراحه احنا واصحابنا وبنعمل يعني شبه اللي احنا بنعمله ده، بس نعمله ديش بارتي بقى، يعني كل واحد بيعمل صنف. تمام. ساعات طبعا في حد بيتبرع ان هو يعزم، بس بنحاول نخليها ديش بارتي، ان هو كل واحد يجيب صنف وبتاع ونتجمع كلنا ونحس باجواء رمضان ونحسس عيالنا بقى باجواء رمضان فعلا. ده مهم قوي. فدي حاجه الوحيده الحمد لله اللي لسه ما اتغيرتش لحد دلوقتي في انا رمضان من برضه زمان. عشان احنا في بيت عيله يعني، مم. فامي ربنا يديها الصحه رمضان كله البيت كله بيفطر معاها. مم. ولادي دلوقتي لما جزء من احتفالهم برمضان، لانه انا لحد دلوقتي بقول لهم فوانيس، مش فوانيس بجيب اللي هي على فوانيس شكل بس حاجه، فانوس فانوس. فانوس لا فانوس. فانوس عامل فيها كرومب والعبط لا ده، لا. فاكس فاكس. بس خلاص هي بيقولوا الموضه لي دي هم خلصت اصلا. مبسوطين عشان هينزلوا نفطر كلنا مع بعض. بس هو موضه اصلا فوانيس الكرومبو والحاجات دي خلصت اصلا. اصلا يعني كانت هي حاجه خلصت يعني قائقه ايه آه. القرف ده؟ رجعت الناس تبيع فوانيس عاديه خالص. هو هو كانت الفانوس هو الصاج كده فانوس الجميل. فانوس، هو شكله فانوس يا جماعه، فانوس رمضان اسمه فانوس رمضان. ما مشكلتي تجيبش بس اشكال ان تانية. ما بقاش بشمعة طبعا، بقى بنور، والتسجيل اللي فيه صيني، لا يعني اللي مسجلين ناس بجيبه من غير صينيين. تسجيل اصلا خالص. هو عادي بتجيب اللي هو فيشه عاديه خالص، ف واحد ده كهربائي في يعملها اصلا. البيت. الكبير ده. لا انا بكلم على بتاع العيال اللي هو اه يتحركوا بيه، تلاقي بقى وحوي. ايه ده؟ بس لسه الجو موجود الحمد لله، اه. يعني لم نفقده يعني. وفي اغلب المناطق بيبقى فيها زينة في الشوارع. كانت زينة الشوارع دي كانت اه طبعا. جميلة، كنت بس اللي احب اليوم هو ده. ورق اه بيتقصقص، بالظبط. وورق بيلمع بيتقصقص كتير ويتعلق من ويتعلق عمارة بالعرض لعمارة، وتلاقي وفانوس تعاون. كبير. ولحد دلوقتي انا مثلا بحط في البلكونه زينه اللي هي بالكهرباء. احنا بنحط برضه زينة. بلاقي بقى البلكونات اللي حواليا، يعني ده بقى جزء من بريباريشن وثيم رمضان. الناس اللي حوالينا برضو اللي حاطط فانوس كبير، اللي حاطط فانوس على الحيطه. احنا برضه محافظين على العادة دي بصراحة، احنا بنجيب اللي هي الشريط الليد ده، مش ليد، الشريط اللي هو نازل منه اضواء صغيرة كده، ده نعلقه برضه ونعمل ونجيب اللي هو الحاجات اللي على شكل الصوان ده، عارف انت المفرش اللي على شكل صوان ده اللي هو ليها بيتحط اسم على بتاع خياميه. الخيامية. اه. بالظبط. انا وفوانوس. عندي بوكس كده في عيد رمضان بنثيم الاوضه لا بس كلها. بصراحة انا مراتي هي مراتي اللي اشكرها. عامله الحاجات دي. هي بتحافظ كل سنه ان هي بتخرب بيتي، لازم اول يوم رمضان تخرب بيتي تروح تشتري حاجات كتير قوي مالهاش لا لازمه. انا مراتي بتشيله في بوكس، ما هي بتشيله بس لا يتغسل كل سنه ويتشال عايزه تاني. ويترمي. لا عايزه تاني، ما لا بتنزل حاجات ما جديده. عندناش الموضوع ده لا الحمد لله. الحمد لله الحمد لله، شاكرين أوي، شكرا ربنا جدا. يخليك ليا شكرا يا حاج. شكرا لك، انا ما اقصدش اي حاجه. بره عني. في مسلسلات كده في بالك من وانا صغير، من وانا طفل، رأفت الهجان ده كده كده. وليالي الحلميه. يعني الحلمية دي بقى كانت التتر بس بتاعها. خلاص كده انا بحسها في رمضان. انت كده خلاص، بالظبط. كل سنة وانتم طيبين يا بس انت جماعة خلي رمضان بالك، جه. يعني انت مثلا طفولتك من سنه كام مثلا؟ ابتديت توعى من سنه 90 مثلا، لا 91. 91 92. فانت حضرت لك 4 اجزاء من ليالي الحلميه، فانت كل سنه في يعني مخيلتك وانت طفل يعني كل رمضان بيجي لك، فانت خلاص بقى مربوط في دماغك ان رمضان هو ليالي الحلميه. امال المال والبنون دي ما كانتش والمال في والبنون رمضان؟ كان لا في كانت رمضان في صح؟ رمضان. كانت في رمضان، كنت بحبها قوي، انا كنت بحبها اكتر من ليالي الحلميه. انا بحب الاثنين بس كانت فشخ كئيبه جدا، الصراحة. بس كان ظريف كنت بحبه. كان اسمه حاجة فراويلة. في ريال فراويله وفريد فراويله. فريد فراويلة. اه. فريد فراويلة ده ويوسف تحسه ايه؟ الضوء، عباس الضوء. عباس الضو. اه. عباس الضو بيقول لا. لا كان جميل برضه صلاح عبد العزيز. الله يمسيه بالخير. والله. كان كمان بيتنكر بسرعة. جامد جدا. عمرك ما تعرفه. يا نهار اسود، فنان احمد عبد العزيز. كان ايه تاني بقى اللي برضه طبعا الفوازير. اه ده كده كده يعني. فوازير نيلي. نيلي كنا صغيرين قوي. شريهان هي اللي شفتها. وانت شريان كان الواحد يقوى عليها. ايوه عليها اكتر يعني. نيلي انا شفتها بعد كده يعني، لما كانوا بيعيدوا متعادة، بقى ما كانتش متعاده في دي التلفزيون. لايف. قبل رمضان كانوا بيعيدوا كده الحاجات بتاعت رمضان من ساعتها، فيعيدوا بالليل الفوازير بتاعت نيلي، كانت حلوه طبعا. بس اللي احنا واعيين عليه بتاعت بتاعت شريهان. شريهان. شريهان وبتاعت فاكر انت بتاعت شلبيه جارتي عامله جلبيه بارتي. ايوه ده فاكرها؟ كان مين؟ ده وائل نور واحده اسمها نديم. وائل نور. ايوه الله يرحمه. دي كانت جميله دي. كانت يعني الاثنين مش جامدين بس عملوا بس فوازير عاملين جامده. دويتو حلو. كانت فوازير حلوه. وشريهان طبعا بتتكرر. البخيل وانا دي ما كانتش في رمضان. لا ما ما اعرفش. كانتش في رمضان. لا بس المخيله ده احنا شفنا العاده برضه، ما شفناش لايف. دي قديمه في دي الثمانينات. قديمة أوي. في الثمانينات. اللي انا فاكر اللي انا شفته لايف ارابيسك طبعا. صلاح السعداني. ارابيسك، لان هي كانت ارابيسك دي، هي كانت خلاص ليالي الحلميه خلصت، وهو بعد كده بقى كل واحد كده يعمل يبقى بطل. يبقى حاجة لوحده. فكان صلاح السعداني بقى عمل
ويحيى الفخراني عمل بقى زيزانيا بالظبط، واوبرا عايده. زيزانيا قعدت 3 سنين، اه وبعد كده اوبرا عايده، وبعد كده عمل بقى مسلسلات كتير بعد كده حلوه بصراحه. والنوس ده قريب من امبارح، ده. بس حلو قوي. بس بقى كل واحد خلاص بقى هو تقيل قوي بقى بيعمل، كل واحد منهم بقى بيعمل مسلسل لوحده. وهوانم جاردن سيتي، وازمه منتصف العمر. الله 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 مسلسل جامده جدا صح. لا كان في مسلسل بتاع بوابة الحلواني. لا ده خطير. كان خطير. لا بس كنت بحبه قوي لحد دلوقتي والله. بتفرج عليه وقت السحور او حاجه، كان بيجي بالليل. وكان في بقى مسلسل ديني بتاع ابو حنيفه النعمان. المسلسلات بقى، لا ده كان في مسلسلات بالليل قبل السحور، انا كنت بتفرج عليها مش فاهم نصها لان كانوا بيتكلموا باللغه العربيه الفصحى، بس كانت جامده جدا. ايوه القضاء في الاسلام. لا وكان في واحده بتاعت الفرسان بتاعت هولاكو. بس الفرسان دي ما كانتش بالليل قوي، الفرسان دي كانت واخده بريمير. ايوه وهارون الرشيد الساعه 10 مثلا. نور الشريف، هارون الرشيد والقضاء في الاسلام وابو حنيفه وبرنامج الدنيا عقلك. لا ضرب لا الكاميرا الخفيه. لا الكاميرا الخفيه قبل دي. استنى بس ارجع لي كده، الكاميرا الخفيه بتاعت واحد اسمه اسماعيل يسري. لا قبل ابراهيم نصر. كان جامد جدا، كان دمه خفيف جدا على فكره، لسه شايفه في التلفزيون قريب. يا جماعه حلقه ابراهيم نصر بتاعت الراجل اللي في الحمام جامده جدا. الحلقه دي يا شيخ مش دي الوحيده بس على فكره خلي بالك بتاعت الفيل اللي هو بيكسب، تقول له جايزتك في برنامج جايزتك في ايدك، يربطوا ايده كده يشيلوا ستاره يربطوه في ايده. فكره فشيخه. لا وكان في بتاعت كشك وبخ وانفخ بلالين. الباروك، مع ان هو باين التصوير وبين الاضاءه بتاعت التصوير. هو اصلا يعني مش قصدي حاجه، مفيش واحده شكلها كده يعني باين ان انت ارتفيشال جدا. مش معقوله يعني. صح، دي كل دي ما قبل راموس بقى، فاهم؟ يعني بعد قبل السخافه رهيب يعني. قبل السخافه فرق رهيب يعني وبعدين خلاص بقى يعني رامز كلب الليل خلاص، ورامز خلص مش عارف عمل ايه وبعدين عرفت ان هو متفق معاهم خلاص يعني. لا انا ما بقتش الصراحه قادر، ما بقاش عندي توليرنس خالص يعني. صح. ايه تاني يا كيمو كنا بنتفرج عليه زمان؟ واديني عقلك. شفت حلقه اديني عقلك؟ اديني عقلك دي كانت اصلا على القهوه ويرشوا عليهم حاجه يقول لك ده عندهم مرض خطير يرشوا عليهم. على فكره الاثنين دول اتشهروا جامد جدا في اواخر التسعينات اوائل الالفينات. ايوه علي العساف. ايوه طلعوا بعد كده في الفيلم بتاع عادل امام بتاع التجربه الدنماركيه. كانوا جم فتره بقوا اقوى من اصلا من ابراهيم نصر. ابراهيم نصر ابتدى يخرف في الاخر وهم بقوا خدوا منه بس برضه كانت ما فيهوش يعني، باين التصوير وباين الاضاءه وكل حاجه. كان في ايه تاني نتفرج عليه؟ الف ليله وليله. يعني دي خطيره دي. انا اكتر بقى الف ليله وليله بحبها بتاعت شريهان. ايوه اللي هي بتاعت هم ثلاثه شريهان، عارفها؟ لسه بتفرج عليها قريب برضه، دي جامده قوي جدا. اللي هو حليمه وكريمه ايوه كانت حلوه قوي. وهات لنا بتاعت زوزو نبيل دي، قلت لك هات لنا شرشوف مش عارف ايه، شرشوف العجل وحبه بركه وحبه ورجل فرخه. ايوه انا شفت المشهد ده جامد جدا. ومشكحنا الطاح اللي معايا ده اسمه مشكحنا الطاح، كان جامد جدا. في برضه تجارب كده بعد كده الالف ليله مش قد كده فاكسانه قوي. حتى لما ابتدوا يعملوها بالجرافيكس بتاع برضه لا مش نفس الكلام تفقد معناها. بالظبط. بس يعني خلينا نتفق برضه ان لحد دلوقتي رمضان غير. طبعا الواحد بيستناه من السنه للسنه مع طبعا الروحانيه. احنا كده كل ده بنتكلم على الشهوات الدنيويه، ما اتكلمناش خالص على الحاجات الدينيه. يعني هو شهر هو شهر الدين اصلا. رمضان بقى يا جماعه مش بتاع اي حاجه، الحاجات دي كلها دي في الحقيقه. بالظبط. بس دلوقتي انا حاسس ان دلوقتي عندك الفرصه اكتر من زمان. يعني انا زمان وانت صغير كنت ممكن ما تصليش التراويح عشان تقعد تتفرج على مسلسل، لكن دلوقتي انت خلاص هتنزل تصلي التراويح، هتصلي كل الصلوات وتخلص كل العبادات، وعلى بالليل الساعه 12 بالليل تفتح بقى شاهد ولا حاجه تتفرج على كل. هو اصلا لو رمضان كله ربنا كرمك يعني وما اتفرجتش وكملت يعني ملتزم قوي، بالظبط انت بعد رمضان خلص كل حاجه معاك لحد اندلس اللي عايز تتفرج عليه يعني. فدي بقت حاجه يعني احسن شويه دلوقتي في الوقت ده، ان احنا بقى الدنيا سهله، مش لازم اتفرج على كل حاجه في رمضان، او ممكن اخلي ساعتين في الاخر اليوم بعد ما اخلص الابلكيشن ونقوم نصلي. يا ريت لو سمحت يا ريت يعني. خلاص رمضان على ابوابه اهو، استعدوا ونشوفكم ان شاء الله بعد رمضان.